ناشدتك يابا، من يقبل على ابنه هيك؟ تعالوا انتم هسه، هذا اللوقي واللي يطبل واللي يسقط، تعالوا هذا ابنك، ابنك عنده تواليت بالمدرسة بيها حظ، مدرسه تبيع بطل مي للطلاب على مود يدخل للتواليت. العالم كله يشاهدنا ترى، منو اللي يقبل؟ هذا مدير مدرسة وين؟ كان المفروض لو اكو مسؤول خوش زلمة بيه حظ شريف يجيب مدير المدرسة ويحط راسه بالبلوعه مال التواليت، يغطى مرة مرتين هيك، يحشرها حشر بيه وينعل سلفه سلفه. ماكو. ليش ماكو؟ لان حرامية، لان سراق، لان سفله، ما يشتغلون للبلد.